غادي نسحق كاع خواتاتنا اللي يبغوا la classe واللي يبغوا يلبسوا la classe باش يشوفوا le goût تاع la clientèle تاعنا ويعطونا رايهم في les commentaires كي داير موديل تاع عباءه عجبهم. مادام، غادي نعطي لك cinq motifs تاع عباءه، la marque Silver Box، ماركة عالمية في العباءة الخليجيه، حاجة simple، قيمه، هامه، وما متحشمش بها ومناسبة لكل المناسبات. يا درا مادام، هذا ال magnifique عباءه، كلشي à main، كلشي بالليد، كلشي حر. يا درا مادام، الخدمة بالكريستال من فوق حتى لتحت، كلشي à main. قلت لك مادام، كلشي بالليد. شوفي les enfilés، خدمة هنايا ما شاء الله عليها. يا درا مادام، خدمة تاع ال manche تانيك ovale كما كتشوفي بالكريستال، خدمة تجيب les boutons pression madame من فوق حتى لتحت. شوفي لي خدمة من تحت تانيك chargé، modèle بسم الله ما شاء الله عليه، collection 2026. فيه واحد اللبسه خواتاتنا ما شاء الله عليها. bon خواتاتنا، هذا يجي deux pièces به بالشال تاعه، والشال تاعه يجي غير خفيف وفيه كريستال خفيف كما كتشوفي مادام. قاسم لكم مع هذا ال sabot خواتاتنا الفيرزاتشي اللي عاود توفر من جديد، اللي راه فيه les pointures من 37 حتى ل 41 خواتاتنا. وشوفوا لنا هذه la pièce من فوق حتى لتحت كي داير، بسم الله ما شاء الله، pour les femmes de classe واللي يعرفوا لها. ها l'avant تاعها مادام كيما راكي تشوفي، وشوفي les nœuds تاعها chargé على حسابها ما شاء الله عليه. راه عندنا فيهم les tailles خواتاتنا، كاع les modèles تاع العباءة من M حتى 4 XL. صافي، تلبسي la taille صغيرة كاين، تلبسي كبيرة كاين. ويا درا مادام، هذا ال deuxième motif كي داير. يا درا مادام، بسم الله ما شاء الله، جاي multicouleur كيما راك تشوفي مادام. شوفي لي حله هنايا ما شاء الله عليها، خدمة تاع cristal à main بالليد، les boutons pression من فوق حتى لتحت، خدمة تاع ال manche تانيك ovale. bon خواتاتنا، اي موديل فيه الشال تاعه كيما راك تشوفي، غير حاجة خفيفة واستراس خفيفه. و voilà madame، ها la pièce من فوق حتى تحت كي دايرة، ها l'avant تاعها مادام كيما راك تشوفي، وشوفي les nœuds تاعها chargé على حسابها. خواتاتنا، من ناحية ال tissu غسلي وعاودي على روحك، من ناحية la qualité كونك مهنيه. يا درا مادام، قلت لك la tendance تاع السنة راها في ال simple، ما كان حاجة تاع اشكال ما والو. مادام، هذا كي تلبسيه يعرفوك بلي femme de classe وتعرفي لها. يا درا هذا ال modèle madame كي داير، كلشي à main، كلشي بالليد. شوفي لي حاجة تاع tissu خدمه، شوفي لي قرب لهنايا وريهم بلي les boutons هنا مادام تجي pression، صافي تديريها ويبقى ال manche تاعك ovale. شوفونا la pièce بال cristal، كلشي à main خواتاتنا. وشوفوا لنا la pièce هذه من فوق حتى تحت كي دايره. voilà madame، ها l'avant تاعها كيما راكي تشوفي، وشوفي les nœuds تاعها ما شاء الله عليه. خواتاتنا، الحمد لله في تيغني في ولاية معسكر. يعجبك ال modèle، capture d'écran ورسلي لي في الواتساب. يا درا مادام، كي داير هذا الموديل، بسم الله ما شاء الله. قلت لك جيب لك واحد les modèles لبسك وحدك مادام في l'Algérie، ما كاينش تلبس معاك. شوفي لي خدمه. bon كي تشوفي هذا الموديل عرفي باللي تاع magasin ست الحبايب، خدمة à main بالليد من فوق حتى لتحت. شوفي لي خدمة هنايا تانيك مادام، عندي les épaules تانيك top ما شاء الله، خدمة تاع ال manche ovale ب les boutons pression من فوق حتى لتحت. وشوفونا هذه la pièce من فوق حتى تحت كي دايرة. voilà خواتاتنا، ها l'avant تاعها كيما راكي تشوفي، وشوفي les nœuds تاعها تاني تجيك chargé ما شاء الله عليه خواتاتنا. وخلينا لكم هذا ال motif خواتاتنا هو التالي. يا درا مادام، هذا الموديل كي داير. imaginez روح اختي العزيزة معيده بموديل كيما هذا top ما شاء الله. شوفي لي خدمة تاع الورده هنايا كي دايرة ب les panneaux، كلشي à main، كلشي بالليد، كريستال قلت لك بالليد خواتاتنا. voilà شوفي madame، top ما شاء الله، خدمة les boutons pression من فوق حتى لتحت. شوفي لي خواتاتنا تانيك من تحت جاية top ما شاء الله، خدمة تاع ال manche تانيك خواتاتنا ovale بال cristal، تجي deux pièces بها بالخمار تاعها. وشوفونا خواتاتنا هذه la pièce من فوق حتى تحت كي دايرة. voilà madame، ها l'avant تاعها كيما راكي تشوفي، وال nœud تاعها يجي غير حاجة simple خفيفة. خواتاتنا، حانوت حانوتكم، الدار داركم، ومرحبا بكم.